جمعت لكم شوية لقطات من لعبة solo squad، شوفوا المقطع واعطوني رأيكم. لهون بنكون وصلنا لنهاية المقطع. أهم شي إخواتي لا تنسوني من ال like وال follow، وبشوفكن بفيديو جديد. سلام.